السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير. كما راكم تشوفوا هذه هي القناة الجديدة حلويات ام نهال. رايحة نخلي لكم الرابط ديالها في اول تعليق مثبت. روحي مباشرة للتعليق تلقاي الرابط تما، ضغطي على الرابط رايحة تدخلي مباشرة لهذه القناة اللي هي حلويات ام نهال. رايحة نولي نحط لكم كامل الفيديوهات في هذه القناة، يعني اللي مهتمين كامل بالمحتوى اللي تقدمه هذه القناة تضغطي على اشتراك رايح يخرج لك بهذه الطريقة، يعني تشتركي في القناة كما راكم تشوفوا هكذا باش يوصلكم كامل الجديد اللي تقدموا هذه القناة عفوا. يعني اللي مهتمين بالفيديوهات المحتوى مرحبا بكم كامل. تضغطوا على الاشتراك كما وريت لكم، بعدين تضغطوا على الكل، يعني هكذا على الاشعارات، يعني على الكل، يعني على الجرس هكذا باش تفعلوا يعني الجرس ديالكم، يعني باش يوصلوا لكم عفوا كامل الفيديوهات اللي راني رايحة نحطها لكم. ممكن تخرج لكم الصفحة ايضا بهذه الطريقة ولا القناة عفوا بهذه الطريقة، كيف كيف تضغطي على اشتراك ورايحه تولي يعني بكل سهولة مشتركة في القناة. لهنا كما راكم تشوفوا لهنا يعني راني نوري لكم بالنسبة للاخوات، يعني كل وحده كيفاش تدخل. كاين تدخل مباشرة للفيديو وتشترك بهذه الطريقة، وكاين اللي تدخل للصفحه يعني وتفعل الاشتراك ديالها. من بعد لازم يعني تضغطي على الجرس كما راكم تشوفوا، هذا هو الجرس، هكذا تضغطي على الجرس كما راكم تشوفوا، هذا هو البنات. من بعد تخرج لكم الاشعارات بهذه الطريقة، رايحين تروحوا للكل، تضغطي على الكل، هذه هي البنات بهذه الطريقة. من بعد هذاك الجرس راهو رايح يولي باللون الاسود كما راكم تشوفوا. من بعد تروحي يعني علامة الاعجاب ولا ال j'aime، تضغطي على j'aime، هذا مكان هكذا بهذه الطريقة راهو رايح يوصلك كامل جديد تاع هذه القناة. ان شاء الله تفرحوني بالاشتراك ديالكم في هذه القناة الجديدة هكذا باش اليوتيوب ما يغلقها لناش باذن الله، ونبقاو مستمرين يعني في المحتوى ديالنا وفي الفيديوهات ديالنا. في الانتظار ديالكم، السلام عليكم.